سي أنس مصدق، رئيس نادي أمل تيزنيت لكرة اليد، النادي المنظم لهذه النسخة الخامسة للدوري حسن كريمي، المرحوم حسن كريمي. في البداية سي الحاج أنس، بغينا منك كلمة بمناسبة المسيرة الخضراء اللي نظمته في إطار ديالها هذا الدوري هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. تنشكرك الأخ محمد، ومن خلالك السيت المنبر الرياضي اللي حقيقة تيواكب جميع المنافسات الرياضية وبالخصوص منافسات كرة اليد، والشكر خالص كذلك للطاقم اللي معك. فبمناسبة هذه الذكرى الأربعين للمسيرة الخضراء، هذه الملحمة اللي بدعها المغفور له الحسن الثاني قدس الله روحه، هذه المناسبة اللي ما تنبغيوش أنها تدوز مرور الكرام، لأنها مناسبة غالية علينا، اللي من خلالها استرجعت المملكة المغربية الأراضي الغالية ديالها الصحراوية، وكان تلاحم بين الشمال وجنوب المغرب. وهذه المناسبة تنبغيوها دائما نخلدوها الأجيال اللي ما بعد المسيرة للاتعاظ، وتعرف بأنه راه بالتضحيات ممكن الشعب المغربي يدير ملحمة كملحمة المسيرة الخضراء. الجميع شاف الدوري، والجميع كيعرف بان نادي امل تيزنيت معروف بالتنظيم ديالو المحكم والجيد للدوريات اللي كينظمها. الا كان ممكن تعطيونا سي انس، يعني كيفاش الخطوات وكيفاش جات الاستعدادات لهذا الدوري والتنسيق ديالكم مع هذه الفرق هذه، يعني بالتفصيل. كما تتعرفوا فهذه النسخة الخامسة للدوري المرحوم حسن كريمي، ولا يخفى عليكم التاريخ أنه كان هذا الدوري في البدايات ديالو كان تنظم غير من تنظمه من طرف المؤسسات التعليمية، ولكن في الدورة الرابعة ديالو كانت واحد الإلحاح من طرف واحد الأخ عضو معنا في المكتب اللي تنتمناو ليه الشفاء العاجل، أنه لما لا ما نفتحوش على الفرق الوطنية، وعنده علاقات خاصة مع واحد الفريق اللي هو الجمعية السلوية. ايوا، وكان المساعدة مع الإخوان ديالنا في المكتب، والمساعدة ديال الناس اللي تيعاونونا من مجلس بلدي ومجلس الإقليمي، وقلنا لما لا أنه هذا الدوري ينفتح على الفرق الوطنية. وكنا في الدورة الرابعة استضفنا الجمعية السلوية. وهذه السنة هذه مع الإلحاح ديال الوداد قلعة السرغنة اللي كان لعب هنايا مباراة السد ديالو سميتو القسم الوطني الممتاز، وعجبته المدينة وعجبته التجهيزات اللي تتضفر بها المدينة ديالتنا، والتنظيم اللي كنا عاوننا العصبة والجامعة اللي كسا في التنظيم ديال مباراة السد. وشنا مع قلنا ولما لا ناخذوا فريق من كل عصبة. شنا مع وداد قلعة السرغنة اللي هي كانت دائما قالت لك احنا على الاستعداد. شنا فريق سوق السلك من عصبة الوسط، وشنا الفريق الوداد البيضاوي اللي في عصبة الدار البيضاء الكبرى. وفعلا رحبوا بالفكرة لأنه تجي على مشارف بداية البطولة ديال القسم الوطني الأول اللي ربما في غالب الأحيان من هنا واحد الأسبوعين. وحقيقة بدون المساعدة ديال جميع المتدخلين، أعضاء المكتب، المساهمين، المجلس البلدي والمجلس الإقليمي، وكذلك الأعوان ديال القاعة اللي حقيقة كما تعرفوا أن مدينة تيزيد تعودت على هذه التظاهرات، وخدينا تجارب في هذا سميتو التنظيم ديال هذه الملتقيات، والأغلبية ديال الفرق استحسنت التنظيم، وجميع لا يخفى عليكم انه بدون المساعده ديال هاد جميع المتدخلين ما يمكنش انه غادي نخرجوا بهذا سميتو. وهذه الدوره الخامسه حضروا فيها كذلك ما نساوش الحكام، كانوا حكام مغاربه عندهم شارات دوليه، وكذلك حكام وطنيين اللي حتى هما هذه مناسبه لهم باش الاستعداد ديالهم للبطوله.
سؤال اخر سي انس، بالنسبه اكيد تابعتوا البطوله منذ البدايه ديالها وتابعتوا جميع المباريات، اش ممكن تقول لنا على المستوى التقني اللي ضربوا به هذه الفرق هذو؟ هو المستوى التقني مستوى تقني مهم، لانه كما تتعرفوا بان الوداد البيضاوي كان تلعب في القسم الوطني الممتاز. هذه السنه دابا نزل القسم الوطني الاول. فريق سوق السبت حتى هو راه كان سنين هذه في القسم الممتاز، ويلا هذه السنه الاولى يعني هيبدا السنه الثانيه في القسم الوطني الاول. وفريق وداد قلعه السرغنه اللي لعب هنا في تيزنيت مباراه السبت ديالو، ولكن ما حالفوش الحظ فريق حد السوان هو اللي طلع. يعني حنا بغينا الفريق ديالنا اللي هذه تقريبا 3 سنوات في القسم الوطني الاول يحتك مع هذه الفرق اللي عندها تجارب في القسم الوطني الممتاز. وكما تشوفوا بانه راه المستوى التقني راه تقريبا متكافئ. العامل المساعد وهي البنيه الجسميه ديال اللاعب، هي ديك واحد المساله تتعاون، وكذلك هو لا كونديسيون فيزيك. يعني غالب الاحيان الاخوه التقنيين اللي كانوا معنا والمؤطرين والمدربين يعني كاين واحد مستوى متقارب. اللي كاين فيها اللي كاين اختلاف هو ديك البنيه الجسميه و لا كونديسيون فيزيك، يعني شكون اللي يستعد اكثر. ولكن هذا بالعكس يعطينا واحد المحطه للتقييم. بالنسبه لسي انس، بالنسبه لفريق امل تيزنيت غادي نهضروا عليه في سؤال اخر. هنا فقط بغينا نعطي واحد النبذه للجمهور. اكيد العديد كيتسائل شكون هو حسن كريمي، المرحوم حسن كريمي. الا كان ممكن سي انس تعطينا ولو يعني نبذه. المرحوم حسن كريمي وهو كان من اجود اللاعبين ديال كره اليد في مدينه تيزنيت. وكما تنقولوا مدينه تيزنيت مع كامل الاسف فيما مضى ما كانش فريق جمعيه خاصه بكره اليد، ولكن كما تنعرفوا انه كره اليد النواه ديالها هي اعداديه مولاي رشيد. وفين كانت واحد الفرقه تما هي اللي عندها واحد الاشعاع كبير في الالعاب المدرسيه والالعاب الجماعيه وديال كره اليد. وكان المرحوم حسن كريمي اللي وافته المنيه رحمه الله في واحد السن باقي في ريعان الشباب ديالو، وهو سن 22 سنه، وكان من بين اجود اللاعبين ديال لاعبين كره اليد. والمناسبه كما تتعرفوا انه باش اللاعبين الممارسين والجيل الجديد باش تكون عنده واحد القدوه، واحد يعرف بانه هذه راه كره لعبه جماعيه عندها اخلاق عندها قيمه. وجميع الاخوان اللي معاه دابا تيتذكروا الممارسه ديالو. ارتئينا كما قلت لكم في استجوابات سابقه اننا نكرموا الروح ديالو باش نعطيو قيمه لهذه اللعبه ونترحموا عليه، مناسبه باش نترحموا عليه. اذا رحمه الله على المرحوم حسن كريمي. نمروا لسؤال اخر، وهو الاستعدادات ديال امل تيزنيت، فريق المحلي التيزنيتي اللي كيعرفوا الجميع. اكيد خدا تجربه في هذا الدوري هذا كما قلتوا في سابقا. واش ممكن تعطيو للجمهور ديالكم يعني اخر الاستعدادات ديالكم ويعني ومستجدات ديالكم؟ الاستعدادات بديناها تقريبا هذه واحد الشهر. استعدادات للبطوله ديال القسم الوطني الاول. كما تتعرفوا انه الفريق باقي في القسم الوطني الاول، طموح للصعود. هذه الساعه ما متاحش لنا لا ماديا ولا بشريا، باش ما نكذبوش على سميتو. بشريا عندنا المشكل ديال الممارسين، انه عندما توصل البكالوريا تتفتح لي افاق ديال الجامعه ولا ديال المدارس خارج الاقليم اللي ما تيصعب علينا انه تنفقدوا واحد اللاعب اساسيين. هذا من بين يعني المسائل اللي ما تتخليناش انه نزيدوا لقدام. ولكن الحمد لله بسياسه التشبيب وسياسه انه توسيع القاعده انه باقي عندنا شباب اللي غادي نراهنوا عليه انه البقاء في القسم الوطني الاول. هذه هي مساله اساسيه واحد المكتسب.
ولما لا؟ إذا توفرت الظروف البشرية هي اللي أساس، لأنه السياسة ديال المكتب هو الاعتماد الكلي على الطاقات البشرية والشابة ديال المدينة. يعني الفكرة ديال استخدام أي لاعب أجنبي، اللي تنقولوا أجنبي يعني أجنبي من المدينة ولا أجنبي في جنسية أخرى، هاد الساعة كفكرة ما كاينش. أنه الاستعداد وهو توسيع القاعدة، توسيع الممارسة ديال كرة اليد، والحمد لله حنا راه تقريبا وصلنا انه جميع الفئات تقريبا كلها تتجاوز 21 ممارس حتى ل 25 ممارس. الاستعدادات عادية كأي استعداد ديال البطولة ديال القسم الوطني الأول. مستقبلا في إطار التنقيب على هذا الشاب راه حنا غادي تنستعدوا باش نديروا الدوري ديال المؤسسات التعليميه كما جرت عليه العاده. تقريبا الاسابيع المقبله غادي تبين التاريخ بالضبط، راه غادي بطبيعه الحال نتوما راه المساند الاعلامي ديالنا الاساسي تتجاوبوا معنا بصفه تلقائيه، راه غادي نصيفطوا لكم التاريخ ديالو. تقريبا هذا هما الاستعدادات العامه اللي تتشجر. ما كاينش شي حاجه اللي اهم، ولكن تقريبا هذه هي المساله. وكذلك واحد الرهان اللي تنحاولوا نراهنوا عليه، لانه عندنا القاعده الممارسه هي شابه، انه ذاك المكسب ديال بالنسبه للالعاب الجماعيه المدرسيه، انه اغلبيه ديال التلاميذ، اغلبيه الممارسين هما تلاميذ. نحاولوا لذاك ما بين الجهات انه النيابه ديال تيسين تحاول هي تكاليف، هذا هو المهم، بمساعده مع طبيعه الحال مع الاطر ديال التربيه والرياضه اللي في هذه المناسبه اللي تنشكرهم وتعاونونا حتى في التنظيم وفي التقطير. سي أنس مصدق، كنشكرك على الإجابة ديالك المستفيضة، وفي الأخير كنعطيوك كلمة يعني حرة إلا كانت شي حاجة ما تطرقناش لها. هي بهذه المناسبة هو تنشكروا الموقع الإلكتروني المنبر الرياضي على الاهتمام ديالو المتواصل على الرياضة بصفة عامة، باش نكونوا صريحين، ورياضة كرة اليد، وعلى المواكبة ديالو والطاقم ديالو. وتنشكر جميع من ساهم من قريب ومن بعيد في إنجاح هذه التظاهرة الرياضية الوطنية. وإن شاء الله الرهان ديالنا وهو أنه هذه التظاهرة الرياضية اللي كانت على مستوى المؤسسات التعليمية اللي ولات الآن على مستوى الفرق الوطنية، ولما لا إن شاء الله في النسخة القادمة يكون واحد الفريق من خارج المغرب اللي يحضر معنا باش نعطيو هذا الإشعاع ديال هذا الكرة، ونعطيو إشعاع للمدينة اللي تستحق كل تقدير وكل شكر لجميع المساهمين، من مجلس بلدي، مجلس إقليمي، إدارة القاعة، السادة المؤطرين، الأساتذة التربية والرياضة، والجميع من ساهم كما قلت لكم في هذه المناسبة. وما نساوش العصبة ديال السوس مسال اللي حاضرة معنا في إطار التأطير ديالها، والأستاذ الحكام. وشكرا.